البنات والله ما غادي ما فكاش تا غنبقى ندير الفيديو، غنبقى ديما نبان لكم هنا في لاشين ديالي، وان شاء الله نجيب لكم ديما الجديد. بنات اليوم جبت لكم واحد الحاجه اللي كاع البنات العالم كامل كيعاني منه، اللي هو الزغب. البنات اللي احنا كاملين، انا ديجا درت واحد لا فيديو على لاسيغ، لا كانت ديك الساعه خرجت لاسيغ ديك المحبه وداكشي، وكديريها في واحد البينوار هكا وكتذوب. المهم داكشي كدير ديجا. غنخليكم واحد العنايه على هاد لاسيغ هادي وكتعجبت الناس. الو اليوم ما غاديش نجيب لكم لاسيغ، غادي نجيب لكم الات اخرين الاله الاولى اللي هي هادي البنات. شحال هادي بيا عندي 12 عام تقريبا. هادي البنات كنت كنديرها يعني بحال هكا، كنكون بحال دابا دايره الغازور ولا شي حاجه كنديرها، ولا لاسيغ تنديرها فريمون غير كتنقي ليا وصافي. ولكن كنت شحال هادي يعني دوزت معايا ايام وشهور واعوام. المهم واخا هي كتقصح وكلشي، ولكن مع ملي كتولفي الحاجه صافي اوتوماتيكمون كتبداي تستعمليها، ما كتبقايش تحسي. هي في الاول كتقاص. انا ما جيتش نهضر لكم على هادي، جيت كنهضر لكم على هادي. المهم هادي البنات هادي توصلت بها دابا شي 6 شهور هادي، وهي عندي هاد الاله هادي اله اللازير. جو بونس هادي من لاشين. المهم انا غير ما عرفتش الثمن ديالها. المهم انا اللي عرفت انهم كيتراوحوا ما بين 1000 درهم حتى 2000 درهم الثمن ديالهم. فاش توصلت بها قلت وحاش هادي اش غدير ليا؟ قلت محال زعما غتحيد لي الزغاب ولا. انا صراحه كنت كندير اللازير، درتو المره الاولى، المره الثانيه ما بقاش الزغب. ملي ما بقاش الزغب قلت ما بقاش، ما كاينلاش نعاود نمشي نرجع ندير اللازير. صافي ملي ما مشيتش دازت واحد شهرين 3 شهور هكا. هي من الديبار، هي من الحصه الاولى كتبان لكم النتيجه يا البنات، كتبان لكم النتيجه. يعني نحاول انكم تجمعوا الفلوس، تجمعوا الفلوس، سيروا ديروا لازير. صراحه كتبان النتيجه. ولابو ديالكم فريمون سورتو في المناطق الحساسه كيتنقاو، كيوليو بيضين. كتب عليكم الكاذب يقول لكم راه لازير كتكحل ولا شي حاجه، بالعكس احسن من لاسيغ، احسن من الغازوار، احسن من كلشي. لازير يعني بالتجريب المناطق الحساسه كتولي بيضاء، يعني داك الوسخ داك كلشي كيمشي سبحان الله العظيم. انا فاجاتني هاد الاله، ما كناض ليا ديجا ديك الساعه الزغب، قلت اجي نجربها. حسنت كلشي جا ما من بعد ولات لي الزغب. قلت محال تخربيق هادي هادشي تخربيق هادشي شنو باش حقروا الحاجه. دازت الايام، واحد النهار وانا نقول في شهر 7 قلت والله تنعاود هذا، والله تنعاودها. عاودتها شويه بان ليا الزغب شويه كيقلال. قلت صافي ديرها تخربيقه نيت بصح. يعني ما بانت ليش النتيجه بحال يعني ملي كنمشي للسونطر كتبان لك النتيجه. يعني دوك لي زاباغي اللي عندهم فريمون كتبان لك النتيجه، يعني داكشي زوين والجهد كيكون نيت. عاود درتها قلت صافي نعطيها حقها، حيت كنت دخلت لليوتيوب وكنقرا على البنات يعاودوا لا راه زوينه وهذا. قلت علاش لا نعطيها حقها باش نجربها كامله، حيت هي نورمالمون فيها عدد ضربات. يعني كل يعني كتسالي دوك عدد الضربات ديال طق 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 هكا صافي يعني صافي خصك تبدلي هاد اللعيبه. درتها المره الثانيه الثالثه الرابعه، وليت كنديرها. هي نورمالمون في السونطر كديري مره في السيمانه، مره في الشهر كديري اللازير، يعني تيقول لك مره 4 الاسابيع. انا قلت زعما نخلي 4 الاسابيع ونعاود نديرها. ساعه لا هادي ماشي تخلي 4 كل سيمانه. بقيت الاسبوع الاول الاسبوع الثاني ما بقاش الزغب تاينوض فريمون، ما بقاش فريمون الزغب تاينوض، يعني حقرتها. ما عمركم تحقروا حاجه يعني افيكاس. يعني واخا دخلت شفت الثمن ديالها وداكشي، ولكن راها افيكاس البنات. يعني كنصحكم تاخذوا هاد الاشياء، هذا الشيء غادي نوصيكم البنات عليها، انكم ملي تبغيو ديروا قبل ما تبغيو ديروا اللازير كاينين شي حوايج خصكم تحترموها في لابو ديالكم. يعني انا التجربه ديالتي اغلط اللي كندير كنحاول انني نقولهم لكم انكم نتوما ما ديروهمش. اول حاجه البنات هي خصكم يعني تحسنوا ما ديروش لاسيغ
حيت نورمالمون لاسيغ راه الزغب كينوض كيخرج من الجدر، يعني ماشي غير من الفوق. الغازوار ملي تديروه غير يعني غير كيحسن، يعني الجدر راه تيبقى. الوغ لازير خصك تضربي الجدر، حيت هادي شنو كضرب لك الجدر، كتقتل لك الجدر باش ما كيبقاش يعاود ينوض. الوغ بحال كتكوي داك الجدر. غتحسنوا ثاني دي اول حاجه، يعني تحسنوا نهار قبل ما ديروا لازير. ثاني حاجه اللي هي خصكم ديروا الكوماج لابو ديالكم، البلايص اللي غديروا فيهم لازير يومين قبل ما ديروا اللازير هكا. حيت اللازير كيضرب لكم البشره الا كانت مسخه، كانت متعفنه، كانت فيها شي حاجه، يبان لكم اللحم ديالكم، يقدر تبان لكم شي حاجه ماشي حتى تما. يعني فريمون انا كنصحكم بالكوماج يومين قبل من لاسير هكا، حتى لابو ديالكم تتبقى زوينه من بعد اللازير. يعني من الاحسن تكون نقيه كلين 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 كلين. بالنسبه للعيالات الحاملين جو بونس كنسمع بزاف تيقول لك يعني سي بوسيبل انك تقدر تمشي دير لازير، ولكن انا شخصيا كنتي حامله ما تمشيش ديري لازير. يعني كنتي حامل ما ديري حتى شي حاجه والو تا تولدي ديك الساعه ديري اللي بغيتي. شنو خصكم ديروا من بعد من مورا اللازير؟ من مورا خصكم ديما دهنوا، يعني لابو ديالكم كتولي ناشفه. انا كنصحكم ببيافين، ديما انا تنديرها من مورا اللازير. هي بيافين فقط، ما ديروا زيوت، ما ديروا كريمات، ما ديروا حليب ديال اللحم، ما ديروا حتى شي حاجه. اتونسيون حيت كتكون لابو تري سونسيبل البنات. انا نصحتكم لابو كتكون تري سونسيبل، من الاحسن ديروا البيافين، هي اللي كتبقى الحاجه الوحيده الامنه. ثاني حاجه اللي هي الشمس، من مورا ما ديري لازير وكل شيء، يعني عندك واحد 3 ايام 4 ايام ممنوع منعا بات البلاصه اللي درتي فيها لازير ناري كنقول لاسيغ البلاصه اللي درتي فيها لازير ما تخرجيش الشمس، ما تعريهاش الشمس نهائيا. يعني حتى اللي كنتي درتي الوجه ديالك لازير كنصحك ما تخرجيش ديك السيمانه كامله، حيت راه كتولي لابو تري سونسيبل. يعني راه شحال من وحده كتقولك انا درت لازير. كنعرف واحد البنت دارت لازير هنا ولا لا كحل الموستاج ولا كحل. اول حاجه تقدر تكون تشمشت قبل، يعني ما كيبغيش الشمس يكون قبل وما كيبغيش هو الشمس يكون من بعد. يعني انت درتي علاش انا تنقول لكم لابو ديالكم تكون نقيه عاد ديروا لازير، وما تكونوش مجروحين، ما تكونوش بزاف د الحوايج. لابو تكون نقيه نهائيا حتى شي حاجه، حيت ملي كتضرب ديك البلاصه راه بحال كتكحل لك الا كانت فيها يعني كان فيها شي خلل، يعني الشمس ضرباتك الشمس، حيت الشمس ملي كتضرب راه ماشي بحال يعني راه هذه الجلده ديالك كيتبدل، اللون ديالها كيتبدل مع الضو ديال اللازير. الوغ غادي يكون واحد التفاعل. قلت لكم بقى الموستاج ديالك هل حيت كانت تشمشت قبل، كانت في البحر ومشات لغدي دارت اللازير، الموستاج ديالها من بعد خرجت للبحر، يعني خرجت شمشت ولا خرجت ولا ما عرفت اشنو، يعني دارت غلط فادح. يعني راه مشكله البنات بزاف كيوقعوا فيها، لا الوجه لا المهم اي بلاصه كتفاداوها. يعني لابو ديالكم ما تكونش مشمشه، لابو ديالكم تكون نقيه. عاد مشيو ديروا لازير باش هكا ينجح لكم 100%. ونوريكم البنات كيفاش كديروا هذه. فيها واحد الكابل بحال هكا البنات، شوفوا كيفاش كتشعل. هي دايره بحال شي كتسمعي بحال السوشوار. سمعتوا كتحسوا بحال السوشوار. هنا عندك كتزيدي وهنا كتنقصي، هنا كتزيدو كتنقصي. وهاد كاينين هنا الضوا، وكاين واحد جوج الضو هنا والضو هنا، وهاد لعيبه البوطونه هنا هي باش كتضربي. هادي كيف شفتوا هادي شاعله. الوغ نتوما ملي كتضربوا بحال هكا غتولي تشعل وتطفى، شتيوها عاد ديك الساعه بلاتي
شتيو ديك الساعه كتضرب، كتحسوا بواحد بحال السخونيه، كتحسوا غير بالسخونيه. الوغ هنا كتزيدي الا كانوا المناطق البلايص يعني البلايص اللي هما غلاظ، يعني لا بحال اليدين الرجلين، كتزيدي خصك تزيدي في هذا في لا بويسونس ديالها، تزيدي منها تبقى تزيدي مزيان باش يلا تضرب لك هذوك البلايص. بالنسبه للمناطق الحساسه كاين راس اخر اللي هو بحال هكا، هذا الراس داير بحال هكا، وكاين هذا الراس اللي هو بحال هكا البنات. كتجي معها شارجور، هذا كيبقى لاصق ديما يعني ما كيتحيدش. صافي جو بونس هادشي اللي كاين عليها وصافي. المهم نتوما كتضربوا. اصلا انا ملي كنبغي نضرب كندير قلم بيض وتنبقى نخطط هكا، حيت ضروري ديروها سينو كتعاودوا تضربوا على نفس الجهه. من الاحسن ديروا خطوطه هكا وتبقاو تضربوا هكا. ديري هكا نعاود هكا تشارجي بحال هكا وتعاود تضربوا. نورمالمون كيجي معها واحد المضادر، انا كاع ما كنديرهم. شتيو كيفاش يعني فريمون ساهله، ماشي شي حاجه وما كتقصح ما حتى شي حاجه. من غير كيف قلت لكم انا المناطق الحساسه ضروري ما ديروا هذا والوجه، المناطق الحساسه والوجه. لي زيسال ماشي مشكل، تقدروا تخدموا بهادي حيت حتى هما تيكون شويه الزغب، ماشي المهم انا كندير بهادي لي زيسال. المناطق الحساسه كتقدر تديري بهادي، هي اللي كديري بها وصافي. هادشي اللي كاين، سهله ماهله بخير. يوم هاد الزغب ما كاين لا هز لا جر يا ما تجر ما كاين حتى شي حاجه. نتمنى ان هذا الفيديو فادكم، ان شاء الله ندير لكم فيديوهات اخرين. بيزو.